دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في هذا اليوم الكريم نحييكم في هذه الخيمة الطيبة المباركة، وهي خيمة أبها السياحية الدعوية في نسختها 9، والتي تعودنا حقيقة فيها من المتعة ومن العلم والفائدة، وهم قد جمعوا بين العلم والفائدة، وهذه حقيقة من ميزات هذه الخيمة الطيبة المباركة. في هذا اليوم الكريم وبناء على طلب الجمهور في تويتر جبنا موضوع حقيقة موضوع مطلوب كثيرا، وهو مرض الغدة الدرقية. سنتكلم في هذا اليوم عن هذا المرض المنتشر والشائع، والذي طلبه الجمهور باستفتاء مسبق قبل هذه المحاضرة، وقد تم تنسيق هذا الموضوع بشكل واسع وكبير. وسنتكلم في هذا اليوم إن شاء الله تعالى عن موقع الغدة الدرقية في الجسم، وعن فسيولوجية أو وظيفة هذه الغدة، وعن أعراض هذه الغدة، وعن أنواع الأمراض فيها. وسيتكلم شيخي ودكتوري وأستاذي الدكتور غرامة عن الجراحة والأورام وفي تفاصيل أخرى كمان. وسنتكلم عن التغذية أو الوقاية من هذا المرض في نهاية المحاضرة إن شاء الله. أولا أعرف بدكتوري وأستاذي الدكتور غرامة الشهري، وهو أستاذي، وهو طلب مني ألا أذكر أنه أستاذي لكنه أستاذي في الجامعة ودرسني حقيقة، وأتشرف أن أكون معه في هذه الليلة المباركة، فجزاه الله خيرا. وهو دكتور وهو استشاري في الجراحة العامة في مستشفى عسير، وله مؤلفات طبية وغير طبية في الأسواق، وأنصحكم بقراءتها. أما بالنسبة لي فأنا الدكتور عبد الله البشري، وأنا طبيب الأسرة والأمراض المزمنة، ومدرب في الزمالة السعودية، ومشرف مع الوزارة في المراكز الصحية الأولية. أولا بالنسبة للغدة الدرقية نتكلم بشكل معين. أولا أين تقع الغدة الدرقية؟ أنا ودي أن يكون فيه يعني ممكن مكالمة أو كلام، ممكن إذا في هدايا أو جوائز يكون أفضل. موقع الغدة الدرقية، أين تقع الغدة الدرقية؟ بشكل في الرقبة، أحسنت. أمام القصبة الهوائية الغدة الدرقية، وهي عبارة عن فصين، فص في الأيمن وفص في الأيسر، وهو على شكل جناح طائر، جناحي طائر. وحقيقة هذه الغدة الدرقية مهمة جدا، فيها خلايا كيسية. هذه الخلايا الكيسية تفرز هرمون الغدة الدرقية، وهذا الهرمون اسمه الثيروكسين أو الثلاثي اليود الثيرونين. طبعا هذه الغدة تسمى غدة صماء. إذا قلنا غدة صماء في الغالب ماذا نعني؟ حد يفهم ما معنى غدة صماء؟ ما الفرق بين الغدة الصماء وغير الصماء؟ الغدة الصماء حقيقة هي الإفراز الهرمون بشكل مباشر للدم، لا تحتاج إلى قناة، ولذلك سميت غدة صماء. طبعا بالنسبة للغدة الدرقية لها أهمية عظيمة جدا، وأهم عملية تقوم بها الغدة الدرقية هي عملية الأيض الحيوية. وعملية الأيض الحيوية تقوم بإنتاج الطاقة، وأهم وسيلة لإنتاج الطاقة هي عملية الأيض الحيوية. طبعا الأيض هذه الحيوية عبارة عن الأكل اللي ناكله أو الشرب اللي نشربه في المعدة والأمعاء، تتحول إلى طاقة عن طريق الهدم والحرق هذه الدهنيات والسكريات والنشويات، وتتحول بعد ذلك إلى
إلى طاقة بعد الحرق إلى طاقة، سواء طاقة حركية أو طاقة حرارية. أحيانا إذا قل إفراز هذا الهرمون، بالتالي عملية الأيض تكون قليلة جدا، وبالتالي يكون الطاقة قليلة جدا، وبالتالي يكون في كسل وخمول وإلى آخره، وسنذكر هذا. وإذا كان في زيادة، يكون في زيادة في عملية الأيض الحيوية. بالنسبة للأعراض بشكل عام، طبعا عندنا في الغالب الغدة نوعين. نوع يكون في إفراز عالي جدا، وهو يسمونه النشطة، مرض الغدة الدرقية النشط، وهو يسمونه الهايبرثيروديزم بالإنجليزي. وفي كمان الهايبوثيروديزم اللي هو كسل الغدة أو خمول الغدة، ويكون إفرازها قليل جدا. بالنسبة للكسل الغدة الدرقية، ففي الغالب معناتها ما في طاقة، يعني معناتها يكون في كسل عند الجمهور أو عند الناس، ويكون في نوم شديد. بعض الناس تلاقي نايم على طول وكسلان وخامل. وحقيقة الغدة الدرقية لها، يعني أقدر أقول لك أنها تغير ديناميكية الجسم كامل. إذا زاد إفرازها تغير، وإذا قل إفرازها تغير. ولذلك توازن الغدة الدرقية مهم جدا، بحيث أنه يكون الجسم متزن. من أعراض قلة الإفراز الغدة الدرقية اللي هو الثيروكسين، يكون في إعياء، في خمول، في نوم زائد، في إمساك، كل شيء تقريبا هادئ، لأن عملية الأيض الحيوية قليلة، وبالتالي الطاقة قليلة، وبالتالي كل الأشياء هذه تكون فيها قلة شديدة جدا، بحيث أنه يكون في كسل، وأحيانا يكون في أمراض نفسية زي الاكتئاب، وكمان يكون كمان فيها الإمساك، ويكون فيه كمان يشعر بالبرودة. يعني تجد بعضهم يعيش في جو حار أو في مدينة حارة، لكن تشعر أنه دائما بردان، ودائما يحب يلبس الجاكيت ويلبس الشراب وكذا. يمكن بعضكم رأيتم موجود في جدة ولا في جازان أو كذا، يلبس الجاكيت والشراب وكأن جو يعني، وهو حقيقة هذا نقص في الهرمون، وبالتالي يشعر بالبرودة الشديدة. كمان يكون في تساقط للشعر، يكون في آلام في العضلات. هذه في الغالب تكون من الأعراض المهمة. بالنسبة للنساء في الغدة الدرقية، يكون في تأخر أو اختلال في الدورة الشهرية بسبب نقص في الغدة. طبعا بالنسبة لقلة الهرمون، لها علاقة بالحمل. حد يعرف منكم إيش العلاقة في الحمل؟ إذا كان في ميكروفون مثلا للجمهور، هل إذا نقص الغدة الدرقية لها تأثير على الحمل أم لا؟ طيب، حد ممكن يجاوب، يتبرع يجاوب؟ طيب يجاوب اللي يقدر يجاوب. خلينا نسوي تجديد شوية. طيب، أيوة تفضل. تعرف الجواب؟ تنفس قليل، نعم. طيب، يعني لها علاقة في الحمل. إذا قل إفراز الغدة الدرقية يؤثر كثير على الحامل، ويؤثر على الأم وعلى الجنين. ولذلك فحص المرأة الحامل يجب أن تفحص الغدة الدرقية. يعني وهذه رسالة مهمة في هذه الليلة المباركة، أن أي مرأة حامل يجب واحدة من أهم فحوصات اللي هي فحص الغدة الدرقية، لأن لها مضاعفات على الأم أو على الجنين. الأم إذا كان عندها نقص في الغدة الدرقية قد تسبب لها إسقاطات في الحمل، قد تسبب لها تمزق في المشيمة لا قدر الله. طبعا هذه كمان قد يكون في نزيف شديد بعد الولادة. هذا كلها مع نقص الغدة الدرقية. أما بالنسبة للجنين، فأحيانا يلد في قبل وقته، يعني يسمونه خدج، أو كمان أنه ممكن يكون في عنده مشكلة في النمو، أو مشكلة في الذكاء، أو مشكلة في الجهاز العصبي، أو قد يلد وهو حتى ميت.
لذلك يجب المرأة الحامل أنها تفحص الغدة الدرقية في الأشهر الأولى من الحمل حتى تتأكد، وتستطيع أن توقي نفسها بحبوب تأخذها وقت الحمل تمنعها من جميع هذه المضاعفات. بالنسبة لإفراز الغدة الدرقية النشط، إذا زاد إفراز الغدة معناته عملية الأيض الحيوية وإنتاج الطاقة زائد، هذا معناته يزيد في نبضات القلب، يزيد في سخونة الجسم، يشعر دائما المريض أنه مسخن على طول مهما كان الجو بارد. وأذكر عندي قصة مع مريض، كنت في تبوك في المستشفى العسكري، فجاني مريض، وتعرفون برد تبوك خاصة في يناير من البرد القارس بشديد، يعني اللي يعرف تبوك ويعيش فيها زي تقريبا لا يبعد عن تركيا أو عن الشام، بردها قارس. دخل علي المريض، طبعا كلنا حين الموظفين مداومين بالجاكيت باللبس الثقيل، ويوم دخل علي في العيادة إلا والرجال مشتي تماما ومعرق كمان ويعني كان وضعه صعب جدا يعني. فأسأله يعني أنت منت بردان مع هذا البرد الشديد؟ قال لي بالعكس أنا أحس بحرارة. وفعلا عندما تم فحص الرجل وجدنا فعلا كان عنده نشاط زائد في الغدة الدرقية. كمان بالنسبة لإفراز الغدة الدرقية الزائد يكون تقريبا على شكلين، إما مرض اسمه جريفز ديزيز، وهذا الجريفز طبعا هذا اختلال في الجهاز المناعي، الجهاز المناعي يضرب نفسه وبالتالي يزيد من إفراز الغدة الدرقية ويتم الاختلال. أعراض الجريفز في الغالب يكون زي ما ذكرنا الشعور بالحرارة، الشعور بالعصبية، القلق الزائد، وكمان يكون في حقيقة إسهال أكرمكم الله، ويكون فيه نقص في الوزن الشديد، وحب للأكل الزائد، يحب يأكل كثير، وكمان يسبب أحيانا إلى ارتفاع في ضغط الدم وكمان الصداع. لذلك زيادة الغدة مهمة جدا. تأذن لي يا دكتور عبد الله في مداخلة بسيطة بس علشان جريفز ديسيز، مرض جريفز وهذا ونشاط الغدة الدرقية. أتذكر جاءتني في العيادة امرأة في مقتبل العمر، يعني في سن الزواج، معها أبوها وأمها، وعندها نشاط في الغدة الدرقية. طبعا النشاط هذا لازم أنه يرجع إلى الحدود. ليش؟ لأن الإنسان يحس برعشة، بجوع شديد، ومع ذلك نقص شديد في الوزن، عصبية، عدم قبول الجو العادي، لازم جو بارد، أشياء من هذا القبيل يعني. فإحنا جدولناها على أساس أنه بعدين أنا أسوي لها عملية وترتاح من إيش؟ من هذه الأعراض اللي موجودة عندها. أعطيتهم موعد على العملية حقيقة، وبعدين يوم العمليات ما جاءوا. انتظرنا في العيادة برضو، العيادة اللي بعدها ما جاءوا. بعد سنة جاءوا، جاء الأب والأم وجلسوا قدامي، وبنتهم هناك على كرسي لحالها وترتجف وبحركة يعني ما تستطيع أنها تمسك العباية وكذا يعني بصعوبة. فقال لي، قلت لهم فين ما جيتوا على العملية وأشوف أنا الأعراض زادت؟ قالوا والله يعني الصراحة، الأب هذا يتكلم، قال يعني يوم جيناك كانت على باب زواج، قلنا تكمل زواجها وبعد شهر العسل نشوف ايش يصير ويحلها الله. وبعدين تمادينا في الموضوع وهي عند زوجها، ويعني فلها سنة الآن ما سوت العملية. قلت طيب هل تعلمون أن أحد الأعراض اللي كنا بنساعدكم في أنها تزول هو العصبية ونقص الوزن الشديد، وقد يؤدي هذا إلى الطلاق، لأن زوجها ما يدري إيش بها، يعني إيش العصبية هذه اللي فيها
وتغير شكلها يصير جلد على عظم. لما أنا قلت الكلام هذا انفرط الأب في البكاء، والأم تبكي أيضا، وقامت بنتهم تهدي على الاثنين. طلع فعلا هذا الذي حدث. قال والله شوف يا ولدي، هي والله عندنا في البيت الآن وحنا ننتظر ورقة الطلاق، وما كنا نستطيع أن نربط بين هذا المرض وبين العصبية اللي عندها وانفعالها الشديد وحالة ليش صارت جلد على عظم يعني. قلت الأمر بسيط، الأمر بسيط إن شاء الله، الله سبحانه وتعالى يحل كل مشكلة. قلوا حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصلوا على النبي تنحل المشاكل إن شاء الله. أعطوني جوال زوجها، اتصلت عليه وجاء، قلت له الأمر كيت وكيت وكيت، هذه مجرد نعطيها حبوب معينة لمدة فترة من الزمن، وبعدين نسوي لها عملية بسيطة في الرقبة، وبعدين كأن شيئا لم يكن. قال والله أنا ما أبغى غير زوجتي ولا أبغى غير أرحامي، لكن خرجت علينا بعصبية شديدة، يعني ما عدت تتحمل أي شيء، ولا قلت لها هذا غصب عنها. قال قرينا عليها وكذا. قلت القرآن يحل كل مشكلة وكل شيء، لكن أيضا الرسول صلى الله عليه وسلم نصحنا بالتداوي، نصح ناس بالعسل، ناس بالحبة السوداء، ناس بالكي، ناس بالحجامة. يعني التداوي فتح بابه الرسول صلى الله عليه وسلم، وتعالج هو صلى الله عليه وسلم. عالجناهم وسوينا العملية ورجعوا وخلفوا صبيان وبنات زي ما يقولون، ورجعت الأمور إلى مجاريها. هذا ملخص عن زيادة إفراز الغدة الدرقية وماذا قد يؤدي إليه. تفضل يا دكتور عبد الله. يعطيك العافية يا دكتور. بالنسبة كما ذكر الدكتور غرامة، حقيقة موضوع العصبية بالنسبة للغدة الدرقية يكون عالي جدا. أحيانا يعني يكون الشخص ما يتحمل حتى الملابس اللي عليه. تلاحظ بعضهم نحيف عصبي جدا، ما يتحمل الكلام، ما يتحمل حتى الانتظار، ما يبغى ينتظر. تلاقي في العيادة ما هو قادر ينتظر. هذا طبعا هذا موجود خاصة في زيادة إفراز الغدة. الأمر المهم الثاني اللي هو الشعور بالحرارة. الشعور بالحرارة هذا الشديد عندهم كمان، خاصة في أجواء الباردة. تلاحظ دائما يلبس جيكيت، يلبس ملابس ثقيلة، دائما عليه عفش ملابس يعني يعني بعضهم تستغرب من اللبس اللي عليه. يعني زي ما ذكرت لكم في بعضهم يعني إذا شفته بالملابس الثقيلة في البرد تقول هذا على استفهام ممكن يكون عنده يعني إفراز زائد في الغدة الدرقية. لذلك طبعا أهم حاجة مهمة جدا في ارتفاع إفراز الغدة اللي هو الضغط الدم. ضغط الدم يزداد. طبعا بالنسبة كمان غير المرض الجريفز، عشان ما نطول في الدكتور حقيقة عنده بعض الأشياء المهمة في موضوع التورمات والتكيس مع زيادة إفراز الهرمون الغدة، وهو هذا في الغالب العلاج التحفظي أو العلاج الإشعاعي لا ينفع فيها. في الغالب الجراحة هو اللي ينفع، خاصة الأورام أو التورم أو التكيس. وهو حقيقة لا يوجد يعني إلا ما يوجد في الأماكن التي فيها اليود. إذا كان المناطق فيها اليود في الغالب يكون قليل، يعني زي الأماكن الساحلية أو الصحراوية تجد أنها قليلة في هذه الأمراض، بينما الأماكن العالية أو البعيدة من الأماكن اليود في الغالب تكون متواجدة. أترككم مع الدكتور غرامة حقيقة يوضح لكم بعض الأشياء المهمة في هذا المجال. جزاك الله خير يا دكتور عبد الله، ما تركت شيء يعني. الله يجزيك خير. جزاك فيك الخير يا دكتور. الغدة الدرقية من الناحية الجراحية سبحان الله العظيم هي صغيرة في الحجم وفي الوزن أيضا، لكن كمية الدم اللي تضخ في الغدة الدرقية كمية عالية جدا جدا. وأتذكر من بعض الأحداث اللي صارت لنا في مستشفى عسير مع الغدة الدرقية. طبعا الغدة في هذه المنطقة والعملية بالعرض عادة، ونحاول أن نأخذ الفصين أو فص واحد حسب كل مرض له علاج يختلف.
ذات يوم أنا كنت في غرفة العمليات، باقي في غرفة الأطباء جالسين، إلا بعض الزملاء ينادي هو عنده حالة، يسوي حالة غدة درقية وصار عليه نزيف، نزيف شديد. فكعادة الجراحين والأطباء ينادون زملائهم إنه تعال ساعدني، شوف يعني كيف نشوف نحل المشكلة، لأن هذه أرواح بشر يعني وأمانة. فدخلت غرفة العمليات، وجدت زميلي، طبعا أنا أعرف أنه أفضل مني وأنه عنده خبرة جيدة في هذا الموضوع. قال والله ما استطعت أني أوقف النزيف أبدا بكل طريقة، ولا هو ماسك بيده على منطقة النزف علشان يتوقف النزيف، ووجه الدكتور شاحب، أنه بشر يعني ويشوف حالة صعبة جدا، والفوط مليانة في غرفة العمليات، مليانة دم من كثر ما نزف ليش المريض، وبدأوا يعطونه دم بدل تعويض الدم اللي يعني. طبعا تعقمت ولبست هذا وجيت وقلت له يعني أنا أقول في بالي المشكلة كبيرة، لأن تعرفون المنطقة هذه شرايين وأوردة وحبال صوتية وغدد جارات درقية، يعني منطقة خطيرة جدا جدا. فلمع في ذهني فكرة، وأنا دائما أسويها لكل مريض من مرضاي أحمد الله سبحانه وتعالى. أخذت قطعة شاش ومسكت بداله وقلت أنت روح اجلس بس هناك، خلني أنا أشوف كيف أستطيع أني أتصرف. وقعدت ضاغط على مكان النزيف وأنا أقرأ الأذكار، أرقي المريض، وقرأت المعوذات وآية الكرسي وبداية سورة البقرة. وبعدين بعد 5 دقائق أو ربما أكثر رفعت الشاشة، وبيدي الثانية الملقاط اللي أمسك فيه الشريان اللي ممكن ينزف، وجدت الشريان واقف كذا، طيب صغير هو طبعا، وينبض بدون ما يخرج منه دم، بس مجرد أني مسكت الشريان أخذت غرزة وربطته وشليت الشريان، قلت كمل عمليتك. جاء قال مو معقول، تعال شوف، جاء فعلا ما في أي شيء. الله سبحانه وتعالى قادر على كل شيء، نلجأ إلى الله في كل حاجة. لو والله كل الأمراض اللي تصيبنا ما تزول ولا تروح إلا لما نجي عند الدكتور عبد الله ولا عند الدكتور غرامة، والله مشكلة. أكثر الأمراض من نفسها تزول، وبذكر الله والصدقة تزول كثير من الأمراض. وزيارة عيادة المريض، لما أنت تعود المريض 70,000 ملك وهو إيش يدعو لك أنت وأنت تعود مريض، فتدعو للمريض يشفى المريض وأنت الملائكة تصلي عليك، يعني فضل وخير من الله كبير. نعود إلى الغدة الدرقية يا إخوان، هي أحيانا تصاب بالأورام، يعني لا زيادة إفراز زي ما قال الدكتور عبد الله، ولا نقص الإفراز زي ما شرح وافي، لا، أورام. يعني يجي المريض يقول أنا عندي ورمة في المنطقة هذه، قد تكون واحدة وقد تكون أكثر، وأكثر ما يقلق الناس هو لا يكون إنه سرطان، هذا أكثر ما يشغل الناس في حكاية الأورام. أنا أعطيكم بشارة أن أورام الغدة الدرقية أصلا نادرة، وأكثر الأورام ليست سرطان. والبشارة الأكبر إنه حتى لو طلع إن في الغدة الدرقية سرطان فمقدور عليه، ونسبة البرء منه جيدة جدا، أكثر بكثير من أنواع الأورام الأخرى. فالأمر غير مقلق، لكن يجب أخذ الحيطة والاستطباب والذهاب إلى الطبيب المناسب، وإذا احتاج الطبيب المناسب، هم عادة أطباء الغدد الصماء، يرسلونه إلى الجراح. وهناك طرق كثيرة للعلاج، منها إشعاعية ومنها عمليات جراحية، ونتائج العمليات الجراحية جيدة، نسب المضاعفات موجودة
يعني لا تنكر، ولكنها إذا وازنتها مع الفوائد اللي أنت تعطيها المريض، لا طبعا الفائدة أكبر بكثير. ما هي هذه المضاعفات؟ قد يفقد الإنسان الصوت، لأن الغدة لاصقة في الحبال الصوتية، بل إن الأعصاب حقت الصوت لها علاقة عجيبة غريبة بالغدة الدرقية. وغدد الجارات الدرقية 4 غدد هي موجودة وصغيرة، يعني لا تكاد ترى. فينبغي للجراح أنه يكون حريص، ينتبه لهذا الغدد، ينتبه للحبال الصوتية، كيف يشيلها من على الشرايين، كيف ينتبه للمريء. ولهذا والله يا إخوان حياة الجراحين أنها حياة صعبة جدا، لأنه يتعامل مع إنسان ومع أشياء مهمة وأشياء خطيرة تحتاج إلى انتباه. وهو يعرف أن أحيانا العصب اللي هو درس عنه في التشريح ويعرف تشريح العصب فين يروح وفين يجي، تجي في بعض المرضى عكس تماما القاعدة، لأن كل إنسان يختلف. سبحان الله العظيم، كل إنسان له تشريح يختلف عن الإنسان الآخر. قد تجد الغدد الجارات الدرقية بسهولة في إنسان ثاني ما تلقاها أصلا، ولا تجدها إلا أسفل في الصدر وخلف الضلوع. طيب من منهم اللي ممكن يصير وممكن ما يصير؟ هل الأشعة تساعد؟ هل الأشعة ما تساعد؟ هذه أشياء لله سبحانه وتعالى. كل إنسان قصة وكل إنسان حكاية. يعني إذا فيه رسالة أرسلها لكم أنا والدكتور عبد الله البشري، هي أن يعني نذهب إلى المختصين، فاسألوا أهل الذكر. يعني كل إنسان مختص في مجال معين نذهب إليه، ثم نعمل بالنصيحة والوصية اللي يوصينا بها. لأن بعض العلاجات قد تكون فقط إشعاع، لكنه يصلح لناس دون ناس. قد تكون عملية جراحية تصلح لناس دون ناس. قد يكون حبوب وأدوية، بعض الناس يستجيب للأدوية ولا يحتاج لغيرها، وهذا الأكثر. مو كذا دكتور عبد الله؟ في عدد منهم يحتاج إلى إجراء عملية جراحية، والعملية الجراحية أيضا درجات. أحيانا تأخذ فص، أحيانا تأخذ الفصين، أحيانا تزيد عليها وتأخذ الغدد اللمفاوية اللي في العنق كاملة. أختم بقصة يعني تدلنا على كيف التوكل على الله سبحانه وتعالى والاعتماد على الله. جاءتني مريضة، وهذه لها قصة لها زمن يعني حقيقة، وأخذنا منها عينة بإبرة صغيرة. والإبرة الصغيرة هذه على فكرة هذا يعتبر تطور كبير وتغير في الطب. بدل ما تشيل عملية كاملة، بس إبرة تأخذ عينة وتشوف هل تحتاج عملية. وأصلا أكثر الناس ما عاد يحتاجون عملية بعد الإبرة دي، أكثرهم، واللي يحتاج. المهم أن الإبرة هذه قالت إيوه يحتاج عملية، وهذا أقرب ما يكون إلى السرطان. والله فحصت المريضة، الفصين والفص اللي في الوسط هذا زائد كذا اللي هو الأسمس، والله كلها تدل على أنه سرطان ومنتشر وقوي، والأمر صعب جدا، العملية صعبة. أيضا طول الرقبة يساعد الجراح، كل ما كان العنق أطول كل ما كان أسهل العملية. بعض الناس العنق قصير فتصعب العملية. فأنا نصحت المريضة أن نحولها على مستشفى تخصصي، لأنه احتمال وجود المضاعفات، ثم العلاج بعد العملية والإشعاعي يعني ضروري، فيروحون بالناك من البداية. هي أصرت إلا تسوي العملية في مستشفى عسير. قلت خلوا في أحد يقرب لك وكذا. قالت أولادي. جو الأولاد 3، فشرحت لهم أنا الصعوبات اللي ممكن نواجهها. قالوا إحنا تفهمنا والوالدة مصرة إلا تسوي العملية في مستشفى عسير. قلت أبوكم موجود؟ قالوا موجود. قلت أعطوني الجوال. أكلم الأب، طلع هو اللي أشد وهو اللي حرضهم. قلت له يا ابن الحلال العملية صعبة والعنق صغير والمرض سرطان وماسك كل مكان،
وباللمس أصلا مجرد اللمس والله إنه يدل على صعوبة الوضع. قال إحنا ناس مؤمنين بالله، واللي بيصير عليها في أي مستشفى بيصير هنا، أنتوا توكلوا على الله والتوالي لها والي. قلت طيب أبغاكم تكونوا موجودين جنب غرفة العمليات على أساس يعني نسوي العملية ونقول لكم النتائج بسرعة، وقد نحتاج إلى أن نسوي إجراءات أكثر يكونوا موجودين يوقعوننا على العملية وعلى كذا. قالوا موجودين ما في مشكلة. والله يا أخوان سويت العملية، أنها أسرع عملية غدة درقية في حياتي أسويها، وأنها سهلة جدا جدا، وأنها غير ماسكة في أي شيء، ولا الأعصاب واضحة، الأعصاب الصوتية والغدد الجارات الدرقية سهلة، فصلتها بكل سهولة توفيق الله سبحانه وتعالى. وأخذت الغدة كاملة لا هي في يدي بدون أي مشاكل ولا نزيف ولا شيء، سبحان الله العظيم. أرسلنا الغدة، قلنا بعد 3 أيام بتجينا النتيجة النهائية. فوجئنا بعد 3 أيام بالنتيجة النهائية أنها ليست سرطان، وإنما مرض نادر جدا ما قد شفته في حياتي إلا ذاك المرة، يشبه السرطان ولكنه ليس السرطان، والمريضة معافاة وبخير وفي حالة طيبة. شوفوا توكلهم على الله سبحانه وتعالى. على قدر ما الإنسان حسن الظن بالله سبحانه وتعالى قد ما الله يعطيه. أنا بالنسبة لي انتهيت يا دكتور عبد الله عن الأمراض الجراحية ومضاعفاتها وأمورها. نعود إليك إذا باقي عندك شيء. في نقطتين بسيطة دكتور. في نقطتين حقيقة في حالة مرت علي في العيادة، وممكن قد مرت عليكم كثير. بعض المرضى يشتكون من حرارة أو تنمل في الأقدام، وهي منتشرة عند أغلب الناس. تنمل أو حرارة في الأقدام في الغالب يكون له 3 أسباب في الغالب. إما قد يكون الكوليسترول، ارتفاع في الكوليسترول أو الدهون، أو أحيانا يكون سبب السكري، وأحيانا يكون بسبب الغدة الدرقية. هذا المريض حقيقة في حصن السكر لقينا كان سليم، وكمان جينا نفحص الغدة. حياك الله دكتور. جينا نفحص كمان الغدة، وجدنا عنده فعلا نقص في الغدة الدرقية. وبالتالي الرسالة أبغى أوصلها اللي عنده حقيقة كسل في الغدة الدرقية أو يشتكي من الكسل، في الغالب أنه يكون الكوليسترول مرتفع معه، وبالتالي فحص الكوليسترول مهم جدا. هذه النقطة المهمة. إذا كان عندنا وقت ففي موضوع التغذية، ما هو الأكل المفيد لمريض الغدة الدرقية؟ على شكل سريع، اليود موجود في الأكلات البحرية، وبالتالي أهل البحر دائما قليلي مريض الغدة الدرقية. السيلينيوم وهو تجدونه في سمك التونة في الغالب، وهذا مفيد جدا للغدة الدرقية. موضوع الزنك والنحاس والحديد، وهذا مفيد للغدة الدرقية، وهذا موجود في السبانخ والكبدة والفطر. موضوع المواد المضادة للأكسدة، الأكسدة تؤثر على الغدة الدرقية بطريقة مباشرة أو غير مباشرة، وبالتالي تأخذ الفيتامين سواء فيتامين A أو B أو C أو E. هذه الفيتامينات في الغالب موجودة في البرتقال، في البيض، في الدجاج، في الجزر خاصة بالنسبة لA. فهذه كلها وقاية للمرض هذا. أهم رسالة نفهمها أن الغدة الدرقية حقيقة إنها مهمة جدا في العملية الحيوية للإنسان. إذا زادت الغدة الدرقية معناتها زيادة في العملية الأيض، وبالتالي نشاط زائد في الجسم وعصبية وكثرة يعني طاقة زائدة. وأما إذا نقصت الغدة الدرقية فمعناتها كسل وخمول، ويعني كمان برودة في الجسم. فهذه تقريبا أغلب المواضيع فيما يتعلق بالغدة الدرقية. ولا أضيف على دكتوري وأستاذي الدكتور غرامة، وأشكر حقيقة أن شاركني في هذا المكان. إذا باقي معنا 10 دقائق تقريبا، اللي عنده أسئلة يسألني أو يسأل الدكتور والدكتورة